وهذه هي مكرونة الملفوف. يا سلام يا سلام. في قدر على النار اضيف الزيت، نلحق في بصل ونديها ثوم، وعليهم الملفوف المقطع، وراهم شوية ورقيات، بهار وملح وعصرة ليمون ومعجون الطماطم، وننزل بالموية لين يتسبك. واخر شيء نضيف المكرونة وعليها دبس الرمان ونغطي عليه لين تستوي المكونات. زبادي، ثوم، ملح والخل والطحينة، ونقلب المكونات مع بعض وانزل عليها بالخليط والخبز المقلي. هذه مكرونة الملفوف. شوفوا لي ما شاء الله تبارك الله. قبل كده سوينا مكرونة ورق العنب وما شاء الله ضربت ترند.